السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في أتم الصحة وأتم الحال يا رب العالمين. حلقتنا النهارده إن شاء الله تعالى حلقة مميزة جدا للغاية، وهنتكلم من خلال حلقتنا النهارده عن حل بعض المشاكل اللي كانت بتواجهنا في الميثود اللي انا نزلتها من 6 ايام تقريبا، الخاصه بانشاء في بي اس او ار بي من مايكروسوفت اذر لمده عام. فاللي ما شافش الحلقه دي يا ريت ترجع للحلقه دي، مهمه جدا جدا، فيها بعض الخطوات اللي سبق وشرحتها قبل كده، يمكن انا مش هتطرق ليها مجددا في حلقتنا النهارده. طبعا في الحلقه السابقه تحدثت عن كيفيه انشاء ايميل جامعي، وكيفيه الحصول على رقم امريكي حصري خاص بيك انت فقط، وكيفيه استخدامه في مايكروسوفت اذر، وكيفيه كمان انشاء ايميل جامعي خاص بيك. ولكن سرعان ما تم الضغط على الطريقه، وسرعان ما حصل بعض المشاكل لبعض الاشخاص وما نجحتش معاهم، وقالوا لي يا كريم يا ريت تعمل ابديتس او تحديثات على الطريقه وتنزلها لنا من جديد. فان شاء الله تعالى النهارده جاي لكم بتحديث بسيط جدا للغايه، هي نفس الخطوات هنتبعها مع بعض وهنطبقها وهنشوف النتيجه في الاخر هتظهر ازاي، لكن في تغيير واحد فقط وهو في الارقام. طبعا احنا كنا بنستخدم تطبيق تلك اتون، ولكن برضو كان بيحصل بعض المشاكل في التسجيل لبعض الاشخاص. لكن حلقتنا النهارده هنستخدم تطبيق سيف يو ام، تطبيق مميز جدا جدا، وان شاء الله تعالى لينك التحميل بتاعه في الديسكربشن اسفل الفيديو، متوفر على جوجل بلاي، تقدر تحمله بدون ادنى مشاكل نهائيا. طبعا بعد ما تسجل فيه هتلاقيه جاب لك الواجهه دي على طول، هتروح على السيتنجز، هتلاقي هنا بيقول لك ماي سيف نمبر، يعني هنا رقم التليفون الخاص بيك. طبعا الرقم ده خاص بدوله معينه، ولكن هنعرفها النهارده ان شاء الله من خلال حلقتنا واحنا بنسجل في مايكروسوفت. طيب نتوجه دلوقتي لموقع نيفر انستول، وطبعا شرحته قبل كده واللينك بتاعه في الديسكربشن اسفل الفيديو. كل اللي عليك هتضغط على علامه البلس بالشكل ده، بعد كده هيفتح معاك عده براوزرات، عندك كروم، فايرفوكس، براف. كل سيادتك هتعمله ان انت هتختار البراوزر اللي انت عايز تستخدمه. انا على سبيل المثال هختار فايرفوكس. بعد ما اخترت البراوزر اللي انا هبدا استخدمه مباشره، كل اللي عليا اختار من هنا المنطقه يونايتد ستيتس او يو اس. مهم جدا تركز معايا في الخطوه دي لانها مهمه. اتمنى ان انت تطبق الحلقه بتاعتنا النهارده زي ما انا ماشي بالظبط عشان الطريقه تنجح معاك. هتضغط على اللانش مباشره هيعمل بيلدينج للبراوزر الخاص بيك. هتحتاج ان انت تنتظر دقيقه او دقيقتين بالظبط لحد ما يتم اعداد البراوزر الخاص بيك. بعد كده هنضغط على لانش ونبدا نستخدم البراوزر الخاص بينا. بعد ما تم مباشره اعداد البراوزر الخاص بيا هضغط على لانش بالشكل ده عشان ابدا ان انا اتوكل على الله واشتغل في طريقه النهارده. بعد ما فتح معايا البراوزر بالشكل ده، كل اللي عليا اول خطوه لازم اعملها اعمل كلير كاش او كلير داتا للبراوزر بتاعي. حتى لو انا لسه فاتح البراوزر لازم اعمل الخطوه دي، مهمه جدا جدا. كل اللي ساعتك هتعمله هتضغط على اوكي. بعد كده هنتجه مباشره دلوقتي نكتب ساين اب لايف. بعد كده هعمل سيرش في جوجل. بعد كده هنزل على اللينك ده اضغط عليه مباشره. بعد كده مباشره هيفتح معايا الصفحه دي، هنضغط على كريات ا مايكروسوفت اكونت. بعد كده مباشره هيطلب مني ان انا اضع هنا الايميل ادرس الخاص بيا، فمباشره هضع هنا الايميل الخاص بيا بالشكل ده. بعد كده هضغط على نيكست. هيطلبني هنا بوضع الباسورد، مباشرة برضو هضع هنا الباسورد الخاص بيا. بعد كده هضغط على نيكست. مباشرة هنا يا شباب هيطلبني بوضع تاريخ الميلاد، هنضع هنا اي تاريخ ميلاد انت عايزه مباشرة، وهنا هنضع السنة الخاصة بينا. وبعد كده نضغط على نيكست. مباشرة هنا هيقول لي اعمل فيريفاي للايميل ادرس اللي انت سجلت بيه. هتوجه للايميل ادرس بتاعي، كوبي للكود الخاص بالفيريفيكيشن. بعد كده هضعه هنا في مايكروسوفت. بعد كده هضغط على نيكست. مباشره دلوقتي هيطالبني بوضع رقم هاتف عشان اسجل بيه. كل اللي انا هعمله ان انا هختار الدوله دي، هختار الدوله اللي الكود بتاعها اوله 371. بعد ما تختارها مباشره هتضع الرقم اللي انت اتحصلت عليه من التطبيق بالشكل ده، كوبي. بعد كده هنضغط على سند كود بالشكل ده. بعد كده هيرسل لنا كود بسيط جدا للاكونت الخاص بينا على التطبيق بالشكل ده. كل اللي علينا ان احنا هننتظر وصول الرساله. طيب بعد ما وصلت لنا الرساله بالشكل ده يا شباب هنضغط عليها كده. بعد كده هنكتب الكود عادي جدا 9055، وبعد كده ناخده بالشكل ده كت ونضعه هنا بيست.
بعد كده هنضغط على نيكست. بعد ما تضغط نيكست مباشرة كده تم التسجيل بنجاح في مايكروسوفت. نتجه دلوقتي للخطوة اللي بعد كده ونسجل في مايكروسوفت اذر. فهنكتب هنا اذر ستودنت. بعد كده يا شباب هضغط على انتر. بعد ما تضغط على انتر مباشرة هيجيب لك عدة خيارات بحث. كل اللي عليك هتضغط على اول نتيجة معانا كده. بعد كده هتضغط على ستارت فري. بعد كده هيطلب منك طبعا اهم حاجة ان انت تعمل ساين ان في مايكروسوفت اذر. فهنضع الايميل الخاص بينا في مايكروسوفت بالشكل ده. بعد كده هنضغط على نيكست. الخطوه اللي بعد كده مباشره هيطلب منك هنا ان انت تضع رقم التليفون الخاص بيك. مباشره برضه هنختار نفس الدوله اللي احنا اخترناها قبل كده. بعد كده يا شباب هنضع نفس رقم الهاتف اللي احنا برضه وضعناه قبل كده في مايكروسوفت. بعد كده نضغط على تكست مي. هننتظر مباشرة وصول رسالة التفعيل على التطبيق. وبعد كده هنبدأ نشوف الخطوات اللي بعد كده. طيب يا شباب بعد وصول رسالة التفعيل الخاصة بينا مباشرة هناخد الكود كوبي. بعد كده نضعه هنا بيست في الاكونت الخاص بينا في مايكروسوفت اذر. نضغط على فيريفاي كود. مباشرة دلوقتي هيوجهنا للرسالة الثانية وهي التحقق من الايميل الجامعي الخاص بينا. طبعا احنا انشأنا هنا ايميل جامعي خاص بينا بالشكل ده. كل اللي علينا ان احنا هناخده من هنا كوبي. وبعد كده يا شباب هنروح مباشرة لمايكروسوفت اذر ونضع الايميل الجامعي الخاص بينا. للناس كتير جدا شككت في الطريقه وقالت لك الايميل الجامعي اصبح لا يعمل في مايكروسوفت اذر. الطريقه سهله جدا جدا والطريقه شغاله لحد دلوقتي، ولكن بعض الناس بتكسل جدا او بيجي لها احباط من المحاوله مره واثنين وثلاثه. هنضغط على فيرفاي ونستنى بضع ثواني لحد ما يقول لنا طبعا ان تم ارسال رساله التفعيل الخاصه بالمايكروسوفت اذر على الايميل الجامعي بالشكل ده. مباشره هتوجه للايميل الجامعي الخاص بيا. طبعا انا عامل تحويل لرسائل الايميل الجامعي على البريد الالكتروني الخاص بيا، وده سبق وشرحته قبل كده في الحلقه دي. فعشان كده لو ما رجعتش وشفت الحلقه دي فاتمنى ان انت ترجع وتشوفها بالتفصيل، لان فيها حاجات زي ما قلت لك انا مش هضطر ان انا اتطرق ليها من جديد في حلقتنا النهارده. وصلتني رساله التفعيل، اضغط عليها، اضغط على كوبي لللينك الخاص بالفيريفيكيشن. بعد كده ارجع للبراوزر تاني واضع هنا بيست اند جو بالشكل ده، ومباشره هيبدا يتحقق من الفيريفيكيشن لينك الخاص بالايميل الجامعي. بعد ما ظهر لي الرساله دي طبعا هضع هنا اي يوزر نيم عادي جدا بدون ادنى مشكله. هنا هتختار طبعا يونايتد ستيتس، اهم حاجه تسيبها زي ما هي بالشكل ده. هتضع هنا اي رقم امريكي عادي جدا حتى لو انت كتبته من وحي خيالك بالشكل ده. بعد كده تضغط على اي اجري، بعد كده نفس الخيار التاني وتضغط على ساين اب. مباشره هنا هيتم التسجيل في مايكروسوفت اذر، وان شاء الله تعالى هنشوف هل هيتم قبول الحساب الخاص بينا والاجراءات اللي احنا عملناها في مايكروسوفت اذر ولا هيحصل مشكله. وطبعا المشكله المعتاده اللي بتظهر للناس اللي هو حسابك غير مؤهل للتسجيل في مايكروسوفت اذر، ودي مشكله بتواجه البعض، ولكن ان شاء الله تعالى هنتغلب عليها من خلال حلقه النهارده. فهنشوف مع بعض دلوقتي ايه اللي هيتم، وان شاء الله تعالى الطريقه هتنجح. طبعا دلوقتي هو بيعمل تاكيد للمعلومات اللي احنا حطيناها. هنستنى بضع ثواني. زي ما انتم شايفين يا شباب تم قبول المعلومات عادي جدا بدون ادنى مشكله. تمام، ونجح معانا عمليه التسجيل مباشره. زي ما انتم شايفين الطريقه شغاله بنفس الايميل الجامعي اللي احنا استخدمناه قبل كده في الحلقه اللي فاتت السابقه دي. تمام، ولكن كل اللي احنا عملناه عشان في ناس بتواجهها بعض المشاكل في التسجيل في تطبيق تلك اتون، فتوجهنا مباشره لتحديث الطريقه واستخدمنا فيها تطبيق سيف فان شاء الله تعالى كل اللينكات اللي استخدمناها في حلقتنا النهارده هتلاقوها في الديسكريبشن اسفل الفيديو. واتمنى ان انت تشاهد الحلقه السابقه الخاصه بانشاء حساب VPS مايكروسوفت اذر لمده عام، هتلاقيها في الاند سكرين. اتمنى تشاهدها كامله عشان فيها بعض المعلومات اللي تطرقنا ليها زي انشاء ايميل جامعي وشرح موقع نيفر انستول. هنتوجه دلوقتي للاشتراك الخاص بينا نشوف هل تم تفعيل الاشتراك ولا لا. نضغط على سبسكريبشن. لو ظهرت لك المشكله دي وقال لك ان انت الحساب بتاعك الاشتراك فيه ما تفعلش، كل اللي عليك هتعمل ريفريش او تاخد الحساب تفتحه في براوزر تاني على البي سي الخاص بيه. زي ما انتم شايفين من غير ما افتحه على اي براوزر تاني ظهر عادي جدا اهو. تمام،
وده الاشتراك الخاص بينا اتفعل بدون ادنى مشاكل. بس كده يا شباب، دي كانت حلقتنا النهارده، اتمنى تكونوا استمتعتوا يا رب العالمين. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تضغط على سبسكرايب، لايك للفيديو، كومنت. اي مشكله تواجهك سيب كومنت اسفل الفيديو وان شاء الله تعالى هنحلها مع بعض. اشوفكم في امان الله، سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.